صحيح وانه البرود الجنسي اليوم هو سبب من اسباب الطلاق؟ والله شو نقول لك، هذا نعاني منها 99% في تونس، اما ما يحب حتى حد يحكي خاطر الموضوع حساس ويخاف من مرته. الناس الكل يخافوا من سنة، فهمتني؟ وموضوع حساس برشا. الناس كل هذا اول واحدة تبارك الله عليك تحكي قد تجي وتسالنا فيه، تحكونا على حاجات اخرى. الموضوع اللي به الفائده، اللي كنروحوا لديارنا مروحين للسانه، حتى واحد ما يسالك بجاه ربي يقول لك، فهمتني، روحي كان على كروشه. ما هو ننساس هذا باش، فهمتني؟ ولا مش انا عملته فياجرا للرجال وما عملتوش للنساء. بصراحة كان نلقى فياجرا للمراة نشريها، نعمل كريدي وناخذها لاختي، فهمت؟ المهم خلينا نحرك لها مشاعرها. شنو روبوت انا؟ ولا على فهم جديد كيفاش تبوز وكيفاش تعمل. انه انت عانيت يعني منها، كانت مرتك كان عندها برود جنسي؟ مش كان، ما زال عندها برود. كان عندك حرابش هاتي ولا نحكي معك بالرسم. كيفاش تصرفت يعني كي لقيت مرتك باردة جنسيا، كيفاش تصرفت معها؟ تصرفت بتصرف اوروبي، عندي expérience نتاعي، نعمل لها حاجات تسخن. يا ودي شو المسألة فيه؟ تيو بدا يعاني من نفسه، لا مش راجل لحيته كي الباباس هذاك سعيد تحسبيه. كان شي عنده هو عاد هما يلزمهم يكلمونا في القران، ثم شي حل للمراة باش تسخن في الليل. شوفونا اخويا بالقران، بالاسلام، باي يدينا الدين ما غادي. انا كي نروح نروح للمراة، فهمتني؟ باش نمارس واجباتي للرجولية. انسان يقول بجاه ربي برحمة بوكم، كان احنا 10 ملايين ملايين 10 ملايين توانسة، وانتم راكم 5 ملايين ولا 6 ملايين، حسوا بينا، رانا نعانوا من البرود الجنسي نتاعكم، قلوبنا بردت، نخدموا كان عليكم، اخرج الصباح يروح نصف الليل، كان بناي، كان خدام، كان بياض، كان مدير، يروح للدار ليش مروح؟ مش ياكل نعجة، عاد يمشي لل marché، روح للمرأة. المرأة يلزمها في الدار تحط شوية مكياج، تحط شوية برفانات، ريحتها ثوم، قرنت معدنوس. مدارس يقريوهم الجنس، الجنس كيفاش المرأة تتعامل مع رجلها في الجنس، يعملوا لهم بوبيات، يعملوا لهم أخشاب، يعملوا لهم حاجات، يعملوا لهم رجال. يا أخوي مش مشكل عندي ليه، المهم المرأة ناخذها متعلمة، نقعد نعلم فيها أني حصان، ما عنديش وقت سد. أنا بصراحة الحاجة الوحيدة ممكن باش ما نكذبش على مرتي، علاش فيها عندها حاجة 50% موجودة، إن أول مرة كي تجيب حذايا تجي من الكوجينة، تجي تدوش وتبرفن وتحط برفان حلوة، تحط مكياج حلو، تحط كذا، au moins حتى هي باردة، ها هاك البرود هذاك ما نحسش بيه، أنا قاعد نخدم على روحي، فهمتني؟ انا مرأة عاد ريحتها فلفل وطماطم ومقارونه، وتزيد بتجيب جنبه في السرير تقول له يا خويا شو لك حاجة قبل مش يقصد ربي وكذا، تقول دبوز الغاز فرغت، طيح له معناها 40% من ال concentration، هو يعاود يركز وتقول له فاتورة الماء. هاك الراجل اللي سالك فلوس جا امس تعيش وفما عايش خويا، ثم معاملة، والرجال لازم ينطقوا في تونس ويكذبوا كل توا، كل واحد عنده صاحبته، هكا لحيته عنده صاحبته. لا مانيش لايم عليه، القرآن كان عندكم طريقة بالنسبة لجماعة النهضة، سيبتونا صححت لكم وكيفاش يقولوا فاك الانتخابات، انتخبتهم جبدوا بيا، انا انتخبتهم على اساس باش يبدا يفلم عليا والكل يخطب، هذا الكل ما يهمنيش، كي نروح في الليل نحب مرتاح، في بالي باش ناخذ 4. يا شيخ سايب اللعب، سايبهم التواسخ، خلقتنا. تو انت كنت عايش في l'Angleterre زعما الكل ربي يهديك، فهمتني؟ انسان moderne وتعجبني وكذا، الكتب نتاعك حلوين، تو بعثتهم لتركيا شعلت النار، فهمتني؟ الناس عايشه غادي، جيت لهنا حسرتنا. صحيح وانه البرود الجنسي اليوم هو سبب من اسباب الطلاق؟ اي صحيح، ماك تعرف بعد ما يعرسوا couple يعرسوا وكل، معناتها période نتاع fiançailles وكل، معناتها تلقاهم مازالوا نقولوا احنا jeunes وكل، وفهمت فما حكاية تاع برشا رومانسية وحكاية، بعد العرس تبدل الحكاية، فهمت؟ puisque en plus كانت خلفها bébé الحكاية وكل، معناتها المراة باش تولي ليها بولدها اكثر وكل، معناتها وباش معناتها الراجل باش يتاخذ من وقته، فهمت؟ وكل c'est pour cela معناتها تولي ما عادش ليها براجلها وكل، ما عادش يولي فما جنس معناتها وكل برشا وكذا. C'est pour cela معناها يبعدوا على بعضهم بشوي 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 لين تكبر معناتها ال distance بيناتهم وكل. برود الجنس اللي بتحكي عليه اختي، ولا نقولوا نحن اللي تسمى les couples، نقولوا نحن امور جنسيه معناها، فهمت؟ العلاقة كونها نقولوا نحن الراجل ديما يستحق كلمة باهيه ماخذه في الخاطر. الراجل كما نقولوا نحن يلزم يكون مدلل شويه، فهمت؟ تفهم فيا؟ وزاد نقولوا نحن زاد المراة يلزمك اختي الغالية زاد يلزمها تكون متلاهيه بروحها، معناها عندها لهوه بروحها اختي.